السلام عليكم احبابي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف على التفاعل معايا في هذه السلسله ديال الاكل النباتي. وطبعا ما غاديش نمشيو كلشي غير نباتي حتى هما نذوقوا شي ديال الحلوى. غنختموا هذه السلسله بجوج حلويات بدون بيض، بدون حليب، بدون اي منتوجات من اصل حيواني. حتى هما ياكلوا الحلوى، علاش لا، بالصحه والراحه. هانتوما كتشوفوا هذا الكيك كيجي اروع ما يكون مع هاد لي كاليط، وميم طون زويونين ومغذيين، الاهم ما فيهم لا بيض ولا حليب ولا زبده ولا حتى شي حاجه. الله احبابي نوجدوا هاد الوصفتين معا، وشكرا لكم، متابعه طيبه. المقادير ديال الكيك ديالنا كتسالي. عندي جوج كيسان ديال الدقيق الابيض من هذا المعيار هذا، مع جوج معالق ديال الدقيق. غادي نزيد عليهم 3 المعالق ديال الكاكاو المر من نوعيه جيده طبعا. غادي نزيد جوج ساشيات ديال الخميره. غادي نغربل هاد المواد الناشفه كامله، عاد ندوز للسباكيل. عندنا في السوائل عندنا كاس الا ربع ديال الزيت، نفس المعيار ديال السكر سنيده، وجوج كيسان ديال الماء، وشويه ديال الملح، وفانيليا للتنسيم فقط. غنخليو هاد المواد الناشفه. ندير المواد السائله عندي، نديرو سنيده، نزيدو عليها الزيت ونزيدو الماء، الفاني، وشويه ديال الملح للذوق. نضربوا هاد العناصر مزيان. وغنبدا نزيد النواشف. صافي ملي كتولي بحال هكا تنسجم مزيان، ها هو صافي ديجا الكيك ديالنا هو كمل. بعد ما نسجم لينا العجين لهذا الشكل، غادي نخويه في المول، هذا المول العجيب. غنطلعوا يدينا الفوق مزيان. راه هي كتاخذ الحجم ديال المول. شوفوا غنديروها في الفران معتدل الحراره واحد ربع ساعه غير كطيب. كناخذ واحد الكيودون باش كنسيوها، الا لقينا الكيودون ناشف صغيره ديجا طابت. لو لقيت الكيكه ديالنا كطيب في الفران، غنوجدوا لها واحد لاصوص الشوكولا. عندي نفس القياس كما كتشوفوا، نفس القياس ديال الماء، الكاكاو، الزيت، سكر سنيده. لاصوص او شوكولا هي الشكل النهائي ديالتها. غادي نقلب الكيكه ديالي بعد ما بردات. نحاولوا نقادوها مع هاد القله ونهزوها هكا. عندي واحد شويه ديال الكاوكاو غادي نزين به. غنخوي هاد لاصوص في الوسط كامله.
بعد ما بسطت هاد لاصوص غادي نزينها بكاوكا. كما قلت لكم هو القيمه الغذائيه ديالو راه اكثر من ديال اللوز. وبهكذا الكيكه ديالنا هو الشكل ديالها جا زوين. حتى الناس النباتيين ما نحرمهمش من الكيك بالصحه والراحه. المقادير ديال الكوكيز ديالنا كالتالي: عندنا 200 غرام ديال الشوفان غليظ، 40 غرام ديال الزبيب، 40 غرام ديال بيبي الشوكولا، 40 غرام ديال اللوز، وواحد 2 معالق حتى 3 ديال العسل صنع منزلي طبعا ماشي ديال الحر، وشويه ديال الملح. وغادي نختار واحد القالب من هاد القوالب. غنشدو الشوفان نزيدو عليه هاد الزبيب بعد ما مسحته من الغبره ونقيته مزيان. البيبي الشوكولا، اللوز حتى هو مسحته من الغبره ما بقلي ما والو، واحد شويه ديال الملح، وغادي نزيدو العسل. تقريبا 2 معالق كبار. غادي نخلط، غنشوف اللي خصني غادي نزيد مازال. غادي نخلط بيدي احسن باش الحراره ديال اليد حتى هي كتعاون. غنبقى نخلط مزيان حتى نشوف داكشي تماسك مزيان، وغادي نجي نمونطيه معكم. بعد ما خلطنا الخليط على هذا الشكل هذا، داك الشوفان كله كيتلبس بديك العسل، صافي غادي ندوزو نحضروا هاد الكاليط. غادي نختار واحد الليمون من هذا، ناخذ القياس هذا مزيان باش ما يمحنيش. غادي نخشيه هكا، يبقى نخشيه في الزيت بحال هكا. ونقطرو ونحط هكا، نهز قياس ديال 8 معالق. كنبسطو العوجاج باش تجي مسطحه. صافي كنبقى مستمره بحال هكا حتى كنكمل الكميه اللي عندي. راه ساهله ماهله ومغذيه في نفس الوقت. بعد ما كملت التشكيل ديال لي كاليط ديالي غنديروه في العافيه غير يتشمعوا، لان ما كاينش حاجه اللي غطيب، غيتحمر شويه اللوز والشوفان. بين واحد 5 6 دقائق ونخرجها. لي كاليط ديالنا بعد ما طابوا راهم كياخذوا هذا الشكل ديالهم. ما كنهزهمش هما سخان حتى كيبردوا. بالصحه والراحه، والى فيديو لاحق ان شاء الله.